سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديدة. اليوم جبت لكم حلوى يومية لشرب القهوة، مقاديرها جد بسيطة والبنه تاعها بزاف بنينه. يلا نشوفوا مع بعض واش نحتاجو. نحتاجو 100 غرام تاع مارغرين طرية، نص كاس تاع سكر عادي، مغرف صغيرة تاع كاكاو، نص كاس تاع بيمو مطحون، بسكوي بيمو ولا اي نوعية تفضلوها، ربع كاس تاع الزيت، حبه تاع البيض، والقليل من عطر الكراميل، وطبعا يبقى اختياري لكن اذا توفر عندكم زيدوه راح يعطيكم واحد البنه بزاف شابه. هنا عندي الفارينه، بالنسبة للكميه المضبوطه راح نستعملو من كاس ونص حتى زوج كيس على حسب النوعية تاع الفارينه اللي استعملتوها. وعندي مغرف صغيرة تاع خميره الحلويات نصفيها حتى ما يكونش فيها هذوك الحبيبات. نبداو نحركو بهذه الطريقة حتى نتحصلوا على عجينه تكون طرية، لازمش تقصحوها بزاف حتى ما تبداش تتشقق معكم. هنايا نشكل كويرات بوزن 15 غرام، دخلتهم يطيبوا، غطستهم في الشوكولا ومن بعد رمتهم في البيمو، ولا تقدروا اي نوع مكسرات يتوفر عندكم. بارطاجوا la vidéo حتى تعم الفائدة.